النهارده هنكمل الكورس كيراتوكونس ذا هول ستوري. هنتكلم النهارده عن الريفراكتيف سيرجريز ان كيراتوكونس. اول حاجه هنتكلم فيها البروتوكولز، هنتكلم على الستار اكس ال، وهنفتكر مع بعض الاثينز بروتوكول والكريتان بروتوكول. هنتكلم على الويف فرونت جايدد ابليشنز ان كيراتوكونس، هنتكلم على الفيكيك اي او الز ان كيراتوكونس، ريفراكتيف لينز اكسشينج اند كاتاراكت اكستراكشن ان كيراتوكونس، واخر حاجه الابروتش تو ريفراكتيف سيرجريز ان كيراتوكونس. أول حاجة هنبتدي بيها هو Selective Transepithelial Ablation for Regularization of Ectasia with Simultaneous Cross-Linking اللي احنا بنسميه الSTAR XL Protocol. It involves single-step reversed approach topography guided transepithelial PRK اللي احنا بنسميها الأصلة اللي هي All Surface Laser Ablation. Single step يعني removing الepithelium and partial topography guided ablation in one step. كلمة reversed approach معناها إن إحنا بننزل الأول التوبوجرافي guided ablation then followed by the epithelial ablation أو اللي هو ال PTK plus accelerated cross linking. طبعا بنستخدم الرايبوفلافين for accelerated protocols، بس هنا ال UV beam بيبقى centered على ال posterior elevation apex. وعندنا two options. لو كان الريزيدوال سترومال بيد 400 مايكرون أو أكتر يبقى بنستخدم ال 15 ملي وات بير سنتيمتر سكوير pulsed 1 second on 1 second off for 12 minutes with a total dose of 5.4 joule per centimeter square. ولو كان الريزيدوال سترومال بيد أقل من 400 مايكرون يبقى هنستخدم ال 30 ملي وات بير سنتيمتر سكوير pulsed 1 second on 1 second off for 8 minutes with a total dose of 7.2 joule per centimeter square. بالنسبة للبروتوكول الثاني اللي هو B، لو احنا بصينا عليه هنلاقي ان هو مزود 25% سواء في التوتال دوز او في التايمنج، لان احنا عارفين ان ال 30 ملي وات المفروض ان هي بتاخد 3 minutes، فكون ان هي pulsed يبقى المفروض هتبقى 6 minutes، هو زودها 8 minutes، دي معناها 25% increase، والفرق برضو ما بين ال 5.4 لل 7.2 is 25% increase. هنبص على ال prerequisites. أول حاجة stage 1 or 2 يعني early and mild keratoconus. تاني حاجة decreased best corrected visual acuity أقل من 0.6، لأن نفس المعلومة اللي بنقولها دايما no need to ablate progressive keratoconus with good best corrected visual acuity because cross-linking is enough. ال preoperative central corneal thickness 450 microns or more، ولكن ال minimum residual stromal thickness equal to or more than 350 microns. بنعمل برضو preoperative epithelial mapping، بنعمل custom epithelium removal profile to avoid the ablation over the cone. ازاي بنقدر نعمل custom epithelium profile؟ ان الليزر بلاتفورم اللي احنا بنستخدمه بيشيل من السنترال 50 مايكرونز وبيفضل يزيد لغايه ما يوصل في البريفري بيبقى 65 مايكرونز، وده بيبقى aided by the reversed approach اللي احنا قلنا عليه. ادي صوره الريفرسد ابروتش علشان نقدر نفهمها. لو هنبتدي باول صوره فوق على الشمال، ده منظر الirregular كورنيا before الترانس epithelial PRK اللي هو فور اكزامبل مثلا الكيراتوكونس كورنيا. تاني صوره على طول على اليمين بعديها فوق بيعمل ablation of the refractive component، بيبتدي الاول بالتوبوجرافي جايدد ابليشن اللي هو الirregular كومبوننت بيشيل بيه الابيثيليوم. هنبص على الصوره اللي تحت على الشمال، بيبتدي بعد ما خلص التوبوجرافي جايدد ابليشن يقوم منزل الابيثيليال كومبوننت او الابيثيليال بروفايل اللي هو بيشيل من النص 50 مايكرونز وبيبتدي يزيد لغايه ما يوصل للبريفري into 65 مايكرون. هنبص على الصوره اللي في النص، ده بيبقى منظر السترومال بيد افتر الابليشن زي ما احنا شايفين الى حد ما ريجولار، واخر صوره خالص ده المنظر بعد ما حصل ريجنريشن، طبعا الابيثيليال بيبقى مور هوموجينوس. يبقى ده معنى كلمة يعني ايه ريفرسد ابروتش. هنعيدها تاني، ان هو بينزل الاول الirregular كومبوننت اللي هو الريفراكتيف كومبوننت اللي هو التوبوجرافي جايدد ابليشن، وبعد كده بينزل الابيثيليال كومبوننت، وكل ده بيبقى in single step. هنكمل الستار اكس ال بروتوكول. بالنسبة للسفير والاستجماتيزم والهاي اوردر ابريشنز كوركشن، في حالة السنترال كيراتوكونس احنا عارفين ان بيبقى الكورنيا هايبربروليت، وبالتالي بيكون في associated myopia and high negative Q value.
ولما بنصلح الميوبيا definitely بنقلل الكيو فاليو، وبالإضافة بنصلح 50% of the astigmatism والهاي اوردر aberrations، ولكن within the limits of maximum ablation اللي هو ال 50 مايكرونز. يبقى ال partial topography guided ablation ليه ليميت اللي هو around 50 مايكرونز. في حالات البريفرال كيراتوكونس تبقى الكورنيا less prolate، وبالتالي بيبقى less myopia and a low negative Q value. وبالتالي لو عملنا central ablation to correct الميوبيا this will induce a more prolate cornea and induced myopia، وبالتالي no myopic correction will be included. بنصلح بس 50% of the astigmatism and the high order aberrations، ولكن برضو within the limits of the maximum ablation 50 microns. الأوبتيكال زون تبقى في السنترال كيراتوكونس around 6.5 ملم، والبريفرال كيراتوكونس 6 ملم. هنكمل الستار XL بروتوكول ablation zone offset to coincide with the cone apex. دي بنعملها in both central and peripheral keratoconus. لو بصينا على الصورة اللي على الشمال هنلاقي إن الابليشن زون بتبقى centered على الكورنيال فيرتكس أو الكورنيال ايبكس أو السنتر اوف ذا كورنيا، ولكن مش ده اللي احنا بنبقى عايزينه. احنا عايزين نعمل ابليشن زون اوفست، وبالتالي جبنا كل الزون يبقى centered على الكون ايبكس. طيب ايه الميزة في اللي احنا بنعمله ده؟ ان هو بيخش في حاجة اسمها الابيثيليوم سيف مود تو decrease الابليشن اوفر ذا كون. ان زي ما احنا قلنا ان هو بيشيل من السنتر 50 مايكرونز وبيشيل من البريفري 65 مايكرونز، فانا لما اجيبه سنترد على الكون انا عارف ان السنتر اوف ذا كون بيبقى الثيكنس اوف ذا ابيثيليوم اقل ثيكنس، فده بيساعد في الابيثيليوم سيف مود. وطبعا الحاجه الاخيره ان هو بيدايركتلي كوركتنج ذا كوما ابريشن. والنقطه دايما اللي احنا بنقولها في كل البروتوكولز don't promise the patient about glasses independence، you are just regularizing the surface. التو سلايدز اللي جايين دول احنا هنشرح علاقة السنترال او البريفرال كيراتوكونس ان ستار اكس ال. لو ده سنترال كيراتوكونس احنا قلنا بيبقى فيه هايبربروليت كورنيا، وبالتالي هاي نيجاتيف كيو فاليو واسوشيتد مايوبيا. ده المنظر بتاعها لو في سنترال كيراتوكونس. we correct the myopia, high order aberration and astigmatism، وبنعمل ablation zone offset to coincide over the cone. طبعا احنا في الصورة هنا باين ان الكون سنترال، بس ده طبعا ما بيبقاش في الحقيقة دايما بيبقى الكون شوية لازم دي سنترد، وبالتالي هيبقى المنظر عندنا بعد ما نعمل كوركشن بالمنظر ده يبقى احنا صلحنا الميوبيا، قللنا الكيو فاليو، وعملنا regularization of the cornea. ده بالنسبة للسنترال كيراتوكونس. طيب بالنسبة للبريفرال او الاوفال كيراتوكونس، لو ده منظر peripheral keratoconus احنا قلنا هيبقى negative Q value و little or no myopia. وده المنظر بتاع peripheral keratoconus. لو احنا صلحنا الميوبيا المنظر هيبقى ده، هنعمل an induced negative Q value and induced myopia. طيب نحل الموضوع ده ازاي؟ اول حاجة don't correct الميوبيا، مش هنصلح الميوبيا. تاني حاجة هنعمل ablation zone offset زي ما اتفقنا بالظبط to coincide over the cone، وهنقلل الاوبتيكال زون. احنا كنا استخدمناها في السنترال كيراتوكونس 6.5، هنا هتكون 6 ملم، وهنصلح بس الهاي اوردر ابريشنز والاستجماتيزم، وبالتالي المنظر هيبقى مور ريجولارايزد. هنخش على البروتوكول نمبر 2 اللي هو الاثينز بروتوكول. الاثينز بروتوكول involves simultaneous PTK for epithelium removal اللي هو بيبقى 50 مايكرونز plus partial topography guided ablation اللي هو برضه approximately 50 مايكرونز to regularize the anterior corneal surface plus an accelerated cross-linking بنستخدم فيها riboflavin for accelerated protocols and 9 milliwatt per centimeter square for 10 minutes with or without mitomycin C. وقلنا ان simultaneous cross-linking show better results than sequential. البريكويزيتيز بتاعته اول حاجه stage 1 or 2 اللي هو في الايرلي and mild keratoconus، decreased best corrected visual acuity اقل من 0.6، preoperative central corneal thickness 450 or more، لكن الريزيدوال سترومال باد لازم تكون at least 400 before الكروس لينكينج. بنعمل preoperative epithelial mapping to avoid epithelial masking and include it from the stromal ablation over the cone اللي هو ال ACT، ودي حاجه هنشرحها بعد شويه.
بالنسبة للأستجماتيك كوركشن، لو المانيفست and topographic astigmatism are aligned، كلمة aligned يعني الفرق ما بينهم 1 diopter أو أقل، 15 degrees أو أقل. correct 70% with limits اللي هو ال 50 microns. طب if both are not aligned do not include astigmatism و treat as Cretan protocol. check الابليشن cone thickness اللي احنا بنسميها ال ACT which must be 50 microns or less. دي معناها how much will we ablate over the cone. طبعا الاوبتيكال زون بتكون adjusted، decrease الاوبتيكال زون to decrease الابليشن cone thickness and increase residual stromal bed to be at least 400 microns. واخر نقطة اللي دايما بنقولها don't promise the patient about glasses independence، you are just regularizing the surface. ده منظر الديسبلاي بتاع الأثينز بروتوكول، هنشرحه علشان نقدر نفهمه. أول حاجة هتبان عندنا هنا الكلينيكال ريفراكشن، زي ما احنا شايفين السفير 0 سيلندر minus 2.25 اكسس 10. تاني حاجة اللي هو التوبوجرافيك ريفراكشن، السفير برضو 0 وزي ما احنا شايفين هنا في السيلندر minus 2.63 اكسس 13. they are aligned، وبالتالي هنبتدي نحط في الموديفايد 70% من السيلندر كوركشن اللي هو minus 1.5 اكسس 10. ادي الاوبتيكال زون. الاوبتيكال زون عندنا ممكن تبقى 6.5، ممكن تبقى 6، ممكن تبقى 5، على حسب انا بقدر اتحكم فيها زي ما هنشوف بعد شويه. الترانزيشن زون بنسيب الكمبيوتر هو اللي يختارها. الفلاب ثيكنس دي طبعا بتبقى 50 مايكرونز لان ده البي تي كي. الكورنيال ثيكنس دي بنحطها من التوبوجرافي. واخر حاجه خالص اللي هي الريزيدوال ستروما، زي ما احنا قلنا بنحب تكون اكتر من 400 زي ما هي باينه قدامنا عندنا هنا 425. واخر حاجه هنبص عليها اللي تحت خالص اللي هو الاي سي تي، زي ما احنا شايفينها كده 30 مايكرونز. الاي سي تي ابليشن كون ثيكنس. في الاكزامبل اللي عندنا هنا يو كان بروسيد وذ اثينز بروتوكول، لان اول حاجه الكلينيكال والتوبوجرافيك استجماتيزم ار الايند 70% من المانيفست سيلندر، وعندي الريزيدوال سترومال بيد اكتر من 400 والابليشن كون ثيكنس اقل من 50. في نفس الاكزامبل ده as long as the ablation cone thickness is 50 microns or less you may increase the correction with the cylinder and sphere if possible. يعني في الاكزامبل ده انا ممكن ازود شويه في السيلندر كوركشن، ولو كان في spherical component ممكن برضو احطه طالما ان الاي سي تي ما زال اقل من 50 مايكرون. طيب هنفترض مثلا ان في الاكزامبل ده من الاول كده ان لقينا الاي سي تي مثلا معديه ال 50، هيبقى عندي تو اوبشنز، يا اما هقلل في السيلندر كوركشن يا اما اقلل في الاوبتيكال زون. طيب ونفرض ان احنا لقينا ان الريزيدوال ستروما اقل من 400، يبقى برضه هيبقى عندي تو اوبشنز، يا اما هقلل في الكوركشن يا اما هقلل برضه في الاوبتيكال زون. يبقى الريفراكشن والاوبتيكال زون انا بتحكم فيهم علشان احصل في الاخر على ACT maximum 50 microns with stroma at least 400 microns. In this case احنا عملنا epithelial map ولقينا ان thinning over the cone approximately 45 microns. It means that the ablation cone thickness is 35 microns وده برضو still اقل من 50 microns. احنا في الحالة دي عملنا epithelial map لقينا الepithelial thickness over the cone is 45 microns. طيب دي معناها ايه؟ انا مظبط في الحالة دي ان الابليشن كون ثيكنس 30. لما هاجي اعمل البي تي كي هنا مش هيكون في الجزء ده 30، لا الابليشن كون ثيكنس هنا هيكون 35، يعني معناه ان هشيل additional 5 مايكرونز over the stroma. بس this is normal لان طول ما انا الابليشن كون ثيكنس اقل من 50 انا ما عنديش مشكلة. انا امتى اقلق؟ لو كان الابليشن كون ثيكنس ده مثلا 50 وفوجئت مثلا لقيت ان في epithelial thinning مثلا واصل ل 40، يبقى معنى ذلك ان في 10 مايكرونز هيتشالوا ساعة البي تي كي اوفر ذا كون. احنا دلوقتي هنعمل كومباريزن ما بين الاثينز بروتوكول والستار اكس ال بروتوكول. اول حاجة الليزر بلاتفورم، طبعا الاثينز بيبقى اليجريتو اي اكس 500 لينكد تو بنتاكام سيستم، بينما الستار اكس ال بروتوكول بيبقى الشويند اماريس لينكد تو سايرس سي اس او. بالنسبة للترانس ابيثيليال بي ار كي بلس التوبوجرافي جايدد ابليشن، ده بيبقى 2 steps البي تي كي فور epithelium followed by the partial topography guided ablation. في الستار اكس ال زي ما احنا قلنا بتبقى single step وبتبقى reversed approach. الاوبتيكال زون في الاثينز بروتوكول بتبقى adjusted to keep residual stromal thickness at least 400 microns وال ACT less than 50 microns. بينما في الستار اكس ال بروتوكول بنعمل ablation offset to coincide with the cone apex، بتبقى 6.5 ملم في السنترال كيراتوكونس
و6 ملم in the peripheral keratoconus. البري اوبرتيف سنترال كورنيال ثيكنس في الاثنين لازم يكونوا at least 450 مايكرونز. بالنسبه للريزيدوال سترومال ثيكنس في الاثنس بروتوكول at least يكون فيه 400 مايكرونز، ولكن في الستار اكس ال نزل شويه at least 350 مايكرونز. الابيثيليوم ريموفال بيشيل في الاثنس بروتوكول 50 مايكرونز، وانما في الستار اكس ال بيبقى فيه كاستمايزد بروفايل تو افويد الماسكينج افكت، بيشيل في السنتر 50 مايكرونز وبيزيد لغايه ما يوصل في البريفري انتو 65 مايكرونز. بالنسبه للهاي اوردر ابريشنز وسبيشال الكوما كوركشن بتبقى نوت انكلودد في الاثنس. بالنسبه للستار اكس ال بروتوكول تبقى انكلودد في السنترال والبريفرال كراتوكونس، دي الفيرست برايورتي سبيشال لو كان الروت مين سكوير مور ذان 1 مايكرومتر. طيب بالنسبه للسفيريكال كوركشن not included unless ال ACT within the 50 مايكرون. لسه شارحينها من شويه، قلنا لو كان في availability ان انت تزود السفيريكال كوركشن ولكن within the limits of the 50 مايكرونز اللي هو ال ACT ممكن نعالج ساعتها السفير. بالنسبه للستار اكس ال زي ما احنا قلنا بتبقى في السنترال كراتوكونس لانه بيقلل الكيو فاليو وبيكوركت الميوبيا and regularize the cornea. بالنسبه للاستجماتيك كوركشن في الاثنس بروتوكول بنعمل 70% if the topographic astigmatism and the manifest astigmatism are aligned. بالنسبه للستار اكس ال في السنترال والبريفرال بنعالج 50% of the astigmatism. الماكسيمم ابليشن في الاثنين واحد 50 مايكرونز. بالنسبه للاكسلريتد كروس لينكينج في الاثنس بروتوكول بيبقى البيم centered on the corneal apex، وبنستخدم الاكسلريتد بروتوكول اللي هو 9 ملي وات for 10 minutes with a total dose of 5.4 جول per centimeter square. بالنسبه للستار اكس ال ده بيبقى centered على البوستيريور elevation apex، بنستخدم الموزايك سيستم اللي احنا كنا اتكلمنا عليه في الكروس لينكينج اللي هو التوبوجرافي جايدد، واحنا قلنا بعد كده التو بروتوكولز على حسب الريزيدوال سترومال ثيكنس. بالنسبه للكريتان بروتوكول هو عباره عن بي تي كي 50 مايكرونز فور ابيثيليوم ريموفال. بعد كده بنستخدم الستاندرد رايبوفلوفين اللي هو الايزوتونيك، وبنستخدم بعديها الستاندرد irradiation اللي هو 3 ملي وات بير سنتيمتر سكوير فور 30 minutes with a total dose of 5.4 جول بير سنتيمتر سكوير. بيدي better results may act as a topography guided ablation due to epithelium effect. هنتكلم على الwave front guided ablation. It's well known that the high order abrasions are increased in keratoconus, especially الكوما. The corneal wavefront guided ablations depend on the anterior corneal surface, while the ocular wavefront guided ablations depends on the total high order abrasions, including the anterior corneal surface and the internal astigmatism that reflects mainly the posterior corneal surface and to less extent the lenticular astigmatism. The best results is sequential cross-linking first followed by wavefront guided ablation after 1 year. البيبر اللي كانت نشرت باسم دكتور محمد شاهين في 2016. البريكويزيتيز في نفس البيبر دي أول حاجة ستيج 1 or 2 في الإيرلي أو مايلد كراتوكونس كان بيعمل ستاندرد ريستن بروتوكول، بعد كده يبقى فيه documented stability for at least 1 year. Decreased best corrected visual acuity less than 0.6. المينيمم كورنيال ثيكنس at least 400 مايكرونز، وده شيء طبيعي لانه اوريدي كان عامل دريسدن بروتوكول وبالتالي كان لازم يكون الكورنيال ثيكنس at least 400 مايكرونز. الماكسيمم ابليشن اقل من 15% of the corneal thinnest location، ولو حسبناها يبقى هنلاقي المينيمم ابليشن 60 مايكرونز which corresponds to 400 مايكرونز. The first priority was the high order ablations followed by the cylinder and lastly physician adjustment of the sphere to keep the 15% ablation. والنقطة اللي دايما بنقولها don't promise the patient about glasses independence, you are just regularizing the surface. النقطة الأخيرة اللي عايزين نقولها the use of mitomycin C سواء في الأثنس بروتوكول أو في الستار اكس ال بروتوكول أو الكريتان بروتوكول أو wavefront guided ablation is controversial, some use it and other not. يبقى دي حاجة surgical preference. كده احنا اتكلمنا على كل الليزر ابليشنز اللي ممكن نعملها في الكراتوكونس. الاوبشنز اللي عندنا either الاثنس بروتوكول او الستار اكس ال بروتوكول، كريتان بروتوكول او الويف فرونت جايدد ابليشنز. هنبتدي بقى نتكلم على الفيكيك IOLs. The best is the Visian ICL. It requires stable keratoconus with functioning best corrected visual acuity, adequate anterior chamber depth and endothelial count. The common combined procedure either cross-linking followed by phakic ICL يا إما intracorneal ring segments followed by cross-linking treating the high order abrasions
followed by phakic ICL treating low order aberrations، ودي كنت كلمتكم عليها في الانتراكورنيال رينج سيجمنتس. السيرجنز اللي بتستخدم الكوما اكسس في الانتراكورنيال رينج سيجمنتس بيبقى الغرض بتاعهم ان احنا نصلح الهاي اوردر ابريشنز، بعد كده بيصلحوا اللو اوردر ابريشنز بفيكيك اي او الز. طبعا الادفانتجز are wide range of correction, does not depend on corneal thickness, reversible and does not carry risk of laser ablation. The disadvantages are endothelial loss, cataract, pigment dispersion, difficult calculations. The required data for calculations are subjective refraction, K readings, anterior chamber depth, and white to white. Refraction and keratometry are of reduced reliability and repeatability in keratoconus. ودي دايما المشكله اللي بتقابلنا في الفيكيك اي او الز، ان الريفراكشن والكراتومتري دايما متغيرين. طيب بالنسبه لي refractive lens exchange or cataract extraction with toric posterior chamber IOL. It requires stable keratoconus with functioning best corrected visual acuity, regular astigmatism in the central cornea. This issue makes candidates for toric posterior chamber IOL or even toric phakic difficult. يبقى مشكلة التوريك IOLs في الكيراتوكونس إن إحنا لازم في السنترال 3 ملم نلاقي regular astigmatic component، ما ينفعش نحط toric IOLs وفي irregular astigmatism. The main concern relies on formulas required to calculate the IOL due to reduced reliability and repeatability of keratometry in keratoconus. احنا طبعا عارفين ان ال IOL formulas اللي بتستخدم في البيومتري بتستخدم K readings، وبالتالي الموضوع بيكون صعب في الكيراتوكونس. The advance in IOL calculation formulas as the Barrett Universal 2 or the radial basis function gives better results. One problem to solve this issue is performing operation on two steps. First, phacoemulsification, then after few weeks, determine the aphakic refraction and use the Vergen's formula to calculate the IOL. يعني النقطتين اللي فاتوا بيتكلموا ان ال IOL calculation formulas بالنسبة لنا بقت صعبة، وبالتالي كان لازم يكون في حلول. ففعلا الادفانس في الاي او ال كالكوليشن فورمولاز الجديده حسنت من الوضع شويه. وفي اذر اوبشن ان احنا ممكن نعمل اوبريشن اون تو ستيبس. الاول بنعمل فيكومالسيفيكيشن وبعد شويه بنحسب الافيكيك ريفراكشن باستخدام الفيرجنز فورمولا. اخر حاجه هنتكلم فيها النهارده هو الابروتش ان ريفراكتيف سيرجريز ان كيراتوكونس and this is my conservative approach. In stable keratoconus with good functioning best corrected visual acuity, follow up with glasses or contact lens or lens-based surgeries according to the patient age. يعني لو حد عنده stable keratoconus والvision is good، عندك حلين، يا إما to follow up with glasses أو contact lens، أو لو stability عدت سنة أو سنتين ممكن نبتدي نفكر في lens-based surgeries according to the patient age. For example مثلا لو سنه صغير هيبقى phakic ICL، لو كان سنه كبير ممكن نعمل Cree lens change. طيب in progressive keratoconus with good functioning best corrected visual acuity cross-linking is enough. والنقطة الأخيرة in progressive keratoconus with unacceptable best corrected visual acuity ممكن نعمل cross-linking plus laser ablation according to the patient and surgeon preference. كلمة surgeon preference هنا معناها زي ما احنا قلنا احنا عندنا كذا laser ablation. قلنا في عندنا الأثنس بروتوكول، الستار اكس ال، الكريتان، والويف فرونت جايدد ابليشن. كل جراح بيختار هو متعود يعمل ايه وايه الريزلتس بتاعته فيها كويسه، وبالتالي اتس السيرجن بريفرنس. احنا كده خلصنا. اللي عنده اي سؤال يتفضل ويسالني.